بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من إن شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون اما بعد شروع الله تعالى نعم غير شروع غري ار شروع الله سبحانه وتعالى حمد وثناء نعم تعرف الشان شغري ار بشي شي غير الله تعالى شكر غري زي الله تعالى يا عباد بشا بشي اتركت نعم نعم ترك النعم نعم الله كثير الله تعالى على دي. ديه بشا بشي ظاهر النعمات باطن النعمات دينار في اسلام دين الله من نعمت. دي. إيه. الله تعالى نعمت الله, العالمين. شكر الله تعالى من الله اكبر الله اكبر الله الله اكبر من الله تمام الله تعالى من الله دي باي. الله اكبر الله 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 آخر الله

তা তো আল্লাহ তাআলা নদীয় আল্লাহ শুকর গোলো তৌহিদ গো আল্লাহ যে শিরক গোলা তৌহিদ গো আল্লাহ যে শিরক গোরে আমল গোরে সহি আকিদার গোরে সহি তরিকার গোরে দুনিয়া জানের গেরি গোলা বেয়া করণ তো বিদ মহترم রাত রানী ইসলাম ওয়াজুল ইহترام আইয়ো ফনো আদেউগা তৌহিদ দরস এর রাশি জিবানি কালাশ গোজি মানহাজুত তৌহিদ

تشتري استنبا يعني ركن السادس صلاة الركن الإيمان بالقدر بشيء ضروري جنس إن بارك في بزيب الله بيرا الله تعالى توفيده دو بزاي زيباي بزاي بو إيه الله توين بزاي جانا بره كلا ين كنا بيرد سير سير الله الله سبحانه وتعالى على الإيمان بالقدر بزيب على الإيمان بالفرا بزيب الله بيرا الله تعالى توفيق دول <éXus> <عامل> إيمان <العلمية> بالقدر معني ذي مقدر المجيء الله سبحانه وتعالى هو الاعتقاد الجازم بأن الله يعني إذا إيمان بالقدر معني الاعتقاد الجازم أن دورة غير سبطة غير تكبر بأن الله الله جل جلاله خالق كل شيء زي الدين جنس القلب

ومالكه إن الصدر الله سبحانه وتعالى والله تعالى قدر المقادير خير خيرها وشرها مقدر مجيزين أو بعده برايو ها إن يكون الله تعالى تقدير الله تعالى إن فايسل الجي حلوها ومرها تولي بلاغو برأي ميلاد تدا وهو الذي خلق الضلاله والهداية الله تعالى إن الله حدايته. الله تعالى من الله تعالى الله تعالى عن الله تعالى والشقاء والسعادة شوك شمتي آه شوك شوق شمتي الله تعالى الله تعالى بدي وَأَنَّ الْأَجَالُ والأرزاق إنما أجل كوجي تيريش شليف إن إيه الله تعالى يقول بغير ديه سبحانه وتعالى والقدر قدر لفظي عن عربي المجيء إلا بغير فرازة كلا إلا الضب دي رنو في الليل يقول معنى أن لاني يقول القدر يعني القدر في مقدر القدر يعني بفتح الدال فعلى يعني ما جاء خطحة الزوار ديال غرامو ديال غرامو ديال أن لله يا رب اتقى بطل ديال خطط قطحة ديال غرامو ديال يعني لما تقدير الله بالكائنات حسب السبط به علمه وابتداده حكمته الله سبحانه وتعالى جديد الكائنات موجودة بمخلوقات أقل عسيئة جديد كالصخورية جمالات ديال دي دي كيل فنير زانير فإن الله سبحانه وتعالى تو الله يزن الله الله تعالى, تعالى زانيين حكمه المطابق إِنَ اللَّهَ تَعَالَى إِذَمِّ لَهُ لِذَرَاهُ الرِّبِّ بَعْنَهَا غَلَيْنَهُ مِنْ إِلَى الْبَيْرِ كِي يَنْتَهِرْ والإيمان بالقدر يتضمن أربعة أشياء إيمان بالقدر خطأ خطوة زليل يعني ما يسجل خطأ زليل أربعة أشياء تو الأكل فالفعل الذي يفطر الإيمان بالله تعالى عالمه بكل شيء الايمان بان الله تعالى عالم بكل شيء جلة وتفصيلا شو ده فقط ايمان ايمان تكوني بو الله سبحانه وتعالى زي الكين جلسة دي إجمال تفصيل إجمال معنى تفصيل معنى كل بنية إن إجمال شافي يا تفسير سامي إجمال ماني مطمع تفصيل ماني بسترد كل من كل إن العلم يكون على مرحلة عسير أولاً وأبداً شو تنتهي الأخير وتنتهي سواء كان ذلك مما يتعلق <applause> بافعاله او بافعال عباده اذ ان كائنات الكل ان شاهد الله تعالى المتعلق الله ارحم الكروب يا الله من دوكري غرري هي الله تعالى خلاص ممتاز وخطايب يا

الله زنده لكي وفي هذين الأمرين دليل الدنيا مدي على يقول الله تعالى الله تعالى قريش مجد غرمان ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير الله أكبر آه طبعا نذكر الله تعالى أسمان مكرمة كياسة زمن مكرمة كياسة إن الله إن <applause> أن الله ما بيسمع ذلك في كتاب إيه الله تعالى زين أسين الله كتاب مزيد وهو محفوظ خا وهو محفوظ ما جيل كاسة إيه إلا الجين مخلوق ره بنانو هنا رجل خير لهم أحوزنا ركنا الله دور جيدا آسان كسانك الله الله مرضيت <applause> الله ليلي يعني بلام مرضين الله ليلي الإيمان بأن جميع الكائنات لا تكون إلا بمشيئة <applause> الله تعالى زي دي كائنات مخلوقات وكلها سينمو توجد مقبول مكة ومسلم زي دي جدع سينمو بيار كلين لا تكون مخلوق مدني الله تعالى المشيئة سرى الله الممشى سرى الله المشيئة ليلي ينبوذي صوم كان مما يتعلق بفعله او مما يتعلق بفعل <سؤال> المخلوقات <سؤال> شاهدين الله تعالى بجد أسمع مني law of يا الله المخلوق the law of the law إن بيكون الله of the law of the law فيما يتعلق بفعله الله تعالى فرما الله تعالى بجد الله الفعل متعلق وربك يخلق ما يشاء ويختار وربك يخلق ما يشاء ويختار الله زين مشيا زين ما شاء زيان إرادة بريد يان بنا يان ويختار بس إذا سمعنا الكيار خلا بنا يدل بنا يلام بنا يدور بنا ينور بنا إن الله اختيار بريد الله مشيا من الله تعالى بجد وقال تعالى فيما يتعلق بفعل المخلوقين ان عارض المخلوق قلس بِدِينَهُ اللَّهُمَّ الله المنشر بدين يعني المتعلم الله يقول ما في الدين اعوذ بالله من الشيطان ولو شاء الله لسلطهم عليكم فليقاتلوكم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فليقاتلوكم ولي <applause> بمجي الله سبحانه وتعالى أن يذكر تكبره أه؟ الله تعالى ويلي إن شاء الله لصلّطهم عليكم فليقاتلوكم ما إن شاء ما نشوف اليوم كله قريب الله ما إن شاء الله يلا يا من دليل آية اليوم الرابع سيدنا مرة خطاب الإمام بالقدر المتعلق بأن جميع الكائنات مخلوقات الله بذواتها وصفاتها وحركاتها زد كبير كائنات كل عصي بروك شروق دخل زدوك دخل مزدوك نعم وروك نسوب جميع الكائنات بيكلين كندة مخلوق ذل الله الله تعالى مخلوق الله تعالى ترى شيء جديد جدا بذواتها وصفاتها وحركات ذوات ماني زين زد الله سير فارشة فار فارر فارر قل الفارض بازي غدا فار لمبا بايت يا فار زاد ان لله وصفاتها فار الصفات كو صوت فار الصفات ونغات تطور لاسي خالازي بول دي لاسي ان لله وحركات يا ان الذين مخرج فار باد والذين صلوا ود بينورين الجفير سعمارين الجفير ان الله آير زار ان يكون مخلوقات حركات يكون الله تعالى تعينان الله تعالى يشجع بكلمه الله تعالى قران ما الله هو خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء الدين جنس كل دخزار لكل جن كهرا خوي غير إن الخالق الله والله سبحانه وتعالى على كل شيء وكيل إن رز المجاريو إن رز المسؤولية على اليهود يا الله سبحانه وتعالى أرخد الله سبحانه وتعالى وخلق كل شيء فقدره تقديلا الله سبحانه وتعالى فتك جنس زيد دي جنس كل عسدي

وقال عن النبي ابراهيم عليه الصلاه والسلام ان الله سبحانه وتعالى بر خليل الرحمن ابراهيم عليه الصلاه والسلام فرمت انه قال ابراهيم انه قال لقومه ابراهيم ابراهيم خوره الله تعالى القدرة الله قادر ان والله خلقكم وما تعملون والله خلقكم هو إبراهيم وإنكم بيكون الله تعالى تعالى وجد وجد الشيء وما تعملون تعالى قردين الله تعالى ماشية المترة الله تعالى المترة الله تعالى المترة كلنا والإيمان بالقدر على ما وصفنا مقدر تقدير الوري دورو إيمان ركونا معنى ما جزين لا ينافي أن يكون لعبد مشيء لأنه معنى الليل ووجوده زين عار الله ربنا دا قل أسي عادة مجان مشي عادة مجان مشا سعر تي أراد أسي ها أه؟ أبي أقول أصلاً أن الله أراد أن مشي هذا بقدر وليه عادة تي أسي الاختيارية زين عار الاختيار من العارد ورفله وقدر وقدرة عليها إن قرن عارد قدرته س لأن الشرع والواقع دالان على إثبات ذلك لا الله سبحانه وتعالى مخلوقات كُلِّ السوء مشيئة قدر الدين هي عن يعني الشرية واقع زيان دخزر على يعني دول فازر أما الشرع شريعة ما الله سبحانه وتعالى فرما المشيات المتعلق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فَمَنْ شاء دخل الى ربي ذلا يعني ارمي تختي الله سبحانه وتعالى وقال فاتوا حرثكم ان شئتم يعني الله تعالى ارمي تختي تريد وزاد تريد الله تعالى يخليك الله تعالى بندق لدي غريب الله بيري اراد من أن إلا وقال في <applause> القدرة أن تنقدر الغزلان والمتانة خالدة فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا ترين ذو الوقر زيد الله تعالى الشريط المجاعل يدير المزدد وقال لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اغتصبت. طيب ما مجرر اختيار الله سبحانه وتعالى على نبينا. ان الله والواقع ترى حارت الشعب السعيد يعني على زي زيان مليئه زيان مليئه ايان مليئه سعيد على سبع سعيد كل انسان يعلم فتمانشي فت... فتزوني زاني ديكي مشي ما ما أن له مشيئة وقدرة بهما يفعل وبهما يترك ما قد يبطون إن لا اختيارا سي قدرة سي إبار اختيار لي وقدرة لي خامتا بتسالي بريبارة نو بتسالي نو بريبارة تريبطون الله تعالى إبار إعلان ويفرق ما بين ويفرق ما بين ما يتع بإرادته كالمشي وما وما يقع بغير ردك الارتعاش تقول لي أرقام خربنا لدي توار إرادة لدي تنهج تصور تقول لي هاني توار إرادة لدي تنهج بديها أرقام ديكي توار إرادة صلاة أو زين بازمانش تقع مجي خبانيو يعني جل إرادة نو الله سبحانه وتعالى تقول تقول دنيا نو إلا بغير فرقا زيا لكن مشيئة العبد وقدرته واقعان بمشيئة الله بانداي غريبودي مندتو ارداسيدي يان الله الْيَرِ الله سبحانه وتعالى لمن شاء منكم ان يستقيم وما تشاءون الا ان يشاء الله وما تشاءون الا ان يشاء الله تولي ان الكون كله ملك لله كل إن يكون سبحانه وتعالى الله تعالى

بلا بن بوزير على ايمان بالقدر المجد على بحك ويوم يو الله تعالى بن ولا والله لقد دون من دون الله بالله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إلي والسلام عليكم ورحمة الله علي وبركاته.